تاخد ال 50 جنيه دي تديني بس تيشيرت لاخويا الصغير. تيشيرت لاخوك الصغير ب50؟ مفيش حاجه ب50 دلوقتي. انت ما عندكش اصلا اي حاجه ب 50 جنيه؟ لا لا لا، مفيش حاجه ب50 دلوقتي. طب المؤاخذه يا صاحبي، معلش انا اسف ان انا دخلت عليك كده، معلش. طب انت يعني ليه 50؟ طب ما ممكن في حاجات تانية. هو بص، هي الفكره بس ان احنا اخر الشهر، اه فانا معيش فلوس، فاخويا عنده حفله بكره في اه المدرسه، فقاعد في البيت بقى زعلان اللي هو اصحابه كلهم جايبين حاجات جديده وهو لسه ما جابش حاجه لغايه دلوقتي. وانا طب مش عايز اقول لك بصراحه، احنا اللي شايل البيت كله، يعني انا من بعد ما بابايا توفى انا اللي شايل البيت كله. طب يا صاحبي، انا عندي حاجات بتبدا من 350 مثلا، حاجه كويسه. المشكله ان انا مش معايا ال 50 جنيه دي، ف اه 350 جنيه ده هتبقى كتير عليا قوي. طيب طيب استنى ماشي. انا بص بس انا مش عايز برضه اكون جاي عليك. لا يا حبيبي يعني مفيش ده حاجه، لا. طب حاجه زي كده كويسه. ده جميل قوي، بس ده ب 50 جنيه. مش مشكله يا صاحبي، عادي. ازاي يا عم؟ لا مش يا عم مشكله. انا كده اكون جاي عليك برضه. لا يا حبيبي مفيش حاجه. ما فهمني. طب بص، قبل ما تعمل اي حاجه انا مش يا عايز اكون حبيبي جاي احنا عليك. اخوات والله، احنا اخوات. انت ما بتشتغلش حاجه؟ لا انا شغال هنا جنبك، بس المشكله احنا لسه بس اخر الشهر، اه فانا لسه ما قبضتش. واحد يابا، احنا اخوات مفيش مشكله. طب هو ده حسابه كام طيب؟ يا حبيبي خلاص واحد عادي، مش ماشي، ما انا مشكله. عشان برضه لما اقبض اجيب لك حسابه يعني. يا صاحبي يعني راح لاخويا، مفيش فيها حاجه. وانا فاهم، ما تشغلش انا دماغك. برضه عشان ما اكونش جاي عليك. انت اصلا صاحب المكان ولا انا صاحب المكان يعني انت صاحب المكان اصلا؟ اه يا حبيبي. طيب انا عايزك برضه تمسك كده طيب. يا حبيبي لا لا لا، ولا اي حاجه ولا اي حاجه. افهمني طيب. ولا اي حاجه والله. بص امسك بس، عايزك تمسك يا 50 حبيبي جنيه. ولا اي انا حاجه مش هينفع ولا. اخده كده يا حبيبي كمل بس. اسمع بس، اسمع. دي حاجه يعني طالعه مني لاخوك، وهو زي اخويا، مفيش اي حاجه. ما انا لو مش شغال، هاخده منك وامشي عادي. يا بس أنا صاحبي برضه هقول لك على عشان حاجه. ابقى عارف. لما تفرج معاك ويبقى معاك بزياده عدى عليا يا عم، وانا هبقى حاسبك بعدين، مش مشكله. طيب بس ما خد فيش. بس عشان ابقى يا حتى حبيبي نزلت حاجه من ولا الفلوس. والله ولا اي حاجه، مش عشان مشكله. ابقى نزلت انا حاجه عندي انا عندي عيال، ويعني انا احب اللي اعمله لاولاد الناس. قاعد يقعد لعيالي، مش محتاج. ربنا يخليك والله. مش عارف اقول لك مش ايه. مفيش حاجه يا انت صاحبي. اسمك كريمي بقى؟ مينا. ماشي يا استاذ مين. حبيبي مش عارف اقول لك ايه والله. يا حبيبي، واحد. بص على العموم انا برضه اول ما اقبض باذن الله اجيب لك يا حساب. حبيبي ولا تشيل هم اي حاجه، ما تشغلش انا دماغك. كده كده هقبض بكره يا عم ده كتير حاجه يعني. بسيطه يا عم، مفيش حاجه. وانت لو عاوزت حاجه تاني تعالى المكان مكانك، ما تشغلش دماغك. ربنا يخليك يا والله. صاحبي واحد مش عارف اقول لك ايه والله. شكرا. لا يا حبيبي مفيش حاجه. ماشي السلام عليكم. سلام ورحمه الله وبركاته. بص انا عايز اقول لك على حاجه طيب. انت قلت لي انت اسمك مينا صح؟ اه مظبوط. امسك يا استاذ مينا ثانيه. ايه ده؟ بص انا عايز اقول لك على حاجه. انا كل ده كنت بقى بس انا عامل معاك اختبار كده بسيط يعني. اختبار ايه يعني؟ بص ثانيه واحده، انا عايزك تبص هنا كده. في شنطه انا لابسها ايه؟ اه طلع منها موبايل، شفته؟ اه كل ده كنت بسمعك في الفيديو. يا راجل. اسمك انا قلت كده برضو، انا اسمي مينا يا حبيب قلبي. يا استاذ مين، والله مش عارف اقول لك على الموقف الجميل ده. يا حبيبي مفيش حاجه. بص انت برضه عشان انت طلعت محترم معايا وقفت جنبي، فانا عايزك تقول للناس كلها عنوانك عشان كل اللي بيتفرج علينا برضه ايه يجي لك. العنوان يا حبيبي، انا هنا في